هلا بغيوت وليد الشاطر. باكر اول يوم بالابتدائية، اريدك شنو؟ اريدك تدوخ المعلم بذكائك. نجي للرياضيات، 1 + 1 ايش قد؟ 1. لا حبيبي، مو عملية ضرب، يعني واحد ونحط عليه واحد شي يصير؟ يصير طويل. النعال. شبيه؟ هم طويلة، قطع على راسك والله. لك بابا، هنا عقل لو تنكة؟ عقل. اذا عقل، 1 و1 ايش قد؟ تعادل. ولك انت من جيت للدنيا هم حطوا تحت راسك فلوس؟ طبعا حطوا. ايه، مو ذكي؟ ذكي ما شاء الله. ولك 1 + 1 ايش قد؟ 2. اللهم صل. على حيل نفسنا نوقفه ونخبط بيه لحد ما تصفى، احنا ما نمشي ويا الخفه واحد نشم.